أعزائي الطلبة، مساء الخير. في هذه الحصة السادسة سأحاول أن أتطرق إلى الحقل القانوني للميزانية أو ما يسمى بمبادئ الميزانية. ذلك أن النظرية العامة الكلاسيكية للمالية العامة بلورت وأنتجت خلال تاريخ طويل مجموعة من المبادئ يجب التقيد بها من طرف الحكومة، وهي تعد مشروع قانون مالية السنة. إذن هذه الصيغة استمرت من بداية القرن الثامن عشر إلى التاسع عشر إلى القرن العشرين. وهنا أذكر فقط ببعض الوثائق المهمة في هذا الصدد: وثيقة العهد الأعظم لسنة 1215، إعلان الحقوق في إنجلترا لسنة 1628 ثم سنة 1688، وأيضا إعلان الحقوق بموجب الثورة الفرنسية لسنة 1789. علينا أن نشير أن هذه المبادئ هي مبادئ دستورية، هي مبادئ قانونية نص عليها القانون التنظيمي للمالية في جميع دول العالم بدون استثناء. إذن فهذه المبادئ، هناك مبادئ تقليدية ومبادئ تم إحداثها بشكل مستجد، وسوف نتطرق إلى مجموع هذه المبادئ. وعلينا أن نشير إلى أن إعداد مشروع قانون المالية هو مشروط ومحكوم ومضبوط إجبارا ودستورا وقانونا بهذه المبادئ التي تسمى مبادئ الميزانية. هناك 6 مبادئ سنحاول أن نركز عليها. أولى هذه المبادئ والذي يهم موضوعنا هو مبدأ السنوية، le principe de l'annualité. معنى هذا المبدأ هو أن قانون المالية يحضر لمدة سنة واحدة، ولا يمكنه أن يتجاوز هذا الإطار السنوي. القانون التنظيمي ينص صراحة على أنه يتم إعداد مشروع قانون المالية لكل سنة مالية، لكل سنة مالية. بطبيعة الحال السنة المالية في المغرب تبتدئ من 1 يناير إلى 31 دجنبر، أي أنها تتطابق مع السنة الميلادية. إذن هذا عرف دأب عليه المغرب، وهذا لا يعني أن تواريخ أخرى أو بدايات أخرى محتملة. أعطيكم بعض الأمثلة. ففي بعض الدول مثلا بريطانيا واليابان السنة المالية تبتدئ في 1 أبريل. بمملكة السويد السنة المالية تبدأ في 1 يونيو. في الولايات المتحدة الأمريكية تبدأ في 31 أكتوبر. إذن المغرب نهج تقليد أن السنة المالية تتطابق مع السنة الميلادية، ما عدا في فترة وجيزة من تاريخ المغرب ما بين 1995 و 1997 كانت الميزانية في المغرب تبتدئ من 1 يونيو وتنتهي في 30 يونيو. إذن هذا استثناء. إذن القانون التنظيمي للمالية ينص صراحة: يتوقع قانون المالية لكل سنة مالية مجموع موارد وتكاليف الدولة. إذن هنا نتحدث عن سنة واحدة. قد نطرح السؤال: لماذا هذا المبدأ؟ لماذا التشبث بمبدأ السنوية؟ وما هي مبررات هذا المبدأ؟ علينا أن نشير إلى أن من بين المبررات هناك بعض المبررات السياسية، الهدف منها هو مراقبة العمل الحكومي كل سنة، بمعنى مراقبة ما تقوم به الحكومة في المجال الإنفاقي وفي مجال الموارد كل سنة بشكل منتظم من طرف من؟ بطبيعة الحال من طرف البرلمان. وهكذا يمكن أن نحاسب الحكومة، أي أن يحاسب البرلمان
الحكومة على السياسة المالية والاقتصادية والاجتماعية التي تنهجها هذه الحكومة. المبرر الثاني هو مبرر تقني محض. لماذا؟ معناه أو مفاده هو إجبار الحكومة على أن تنجز حساباتها وتهيئها بشكل متقارب اعتبارا للدورات الاقتصادية والإنتاجية التي يعرفها الاقتصاد الوطني. إذن المبرر الثاني التقني وهو انتظامية إنجاز الحسابات. المبرر الثالث هو مبرر اقتصادي، وذلك للتطابق النسبي مبدئيا ما بين السنة المالية والسنة الميلادية. يعني الدورة الاقتصادية تكون دورة سنوية. إذن هذه بعض المبررات التي تم الاعتماد عليها لتبرير مبدئي السنوي. ولكن هناك بعض الانتقادات لهذا المبدأ. من بين هذه الانتقادات أن الميزانية أو قانون المالية بصفته عمل حكومي يتضمن سياسات عمومية حكومية، فلا يمكن أن نحكم عليها، أن نقيمها، أن نعطيها قيمتها الفعلية في إطار سنة معينة، لأن تطبيق البرنامج الحكومي قد يتطلب سنوات متعددة وليس سنة واحدة حتى نستطيع أن نتبين مواطن القوة ومواطن الضعف. كما أن هناك بعض الاستثمارات الضخمة التي يتجاوز إطارها هذا الإطار السنوي، وبالتالي فإن هذه السنوية هذا المبدأ يقيد تلك الاستثمارات. من بين الانتقادات أيضا هو أن كل الدورات الاقتصادية ليست بالضرورة سنوية. ثمة دورات اقتصادية كل 3 أشهر أو 6 أشهر أو سنتين إلى غير ذلك. إذن هذه بعض الانتقادات دفعت إلى ضرورة التليين والتخفيف من حدة هذا المبدأ. من بين هذه الاستثناءات نجد القانون التعديلي للمالية. إذا ظهرت ثمة ظروف أجبرت الحكومة على تعديل أرقامها ومبالغها وإنفاقاتها ومواردها، فهذا يستلزم كما قلنا سابقا بالضرورة يستلزم قانونا تعديليا للمالية. إذن هنا عندما يتدخل القانون التعديلي للمالية فهذا يعتبر من الاستثناءات التي ترد على مبدأ الميزانية. ثم هناك أيضا ما يسمى بالترخيصات بالبرامج، ليزوتوريزاسيون دو بروغرام. فهذه الترخيصات هي استجابة منطقية لبعض الاستثمارات وحاجية تلك الاستثمارات من التمويلات المستمرة في الزمان، وبالتالي فإننا نرصد لها مبالغ معينة لمدة عدة سنوات. إذن فالترخيصات بالبرامج تشكل استثناء أيضا لمبدأ الوحدة. كما أن المشرع المغربي عبر قانون التنظيم 130/13 وخاصة في الفقرة الخامسة منه قد أدخل مبدأ آخر أو ليونة أكبر على مبدأ السنوية، عندما نص بالضرورة على القول يتم إعداد قانون المالية للسنة اعتمادا على برمجة ميزانية ل3 سنوات، اعتبارا على برمجة ميزانياتية لكل سنة. نعم نضع قانون مالية السنة، ولكن نتوقع فيه برمجة ميزانية ل3 سنوات، وكل سنة نعمل على تحليل تلك الأرقام وتلك المعطيات وتلك الموارد وتلك النفقات بناء على تطور الظرفية الاقتصادية والسياسية والاجتماعية والبيئية والصحية إلى غير ذلك. إذن هذه بعض المبادئ، هذه بعض الاستثناءات التي ترد على مبدأ السنوية. أيضا أو فيما يخص المبدأ الثاني
الذي سوف نتحدث عنه، وهو مبدأ الوحدة. مبدأ الوحدة، لو برانسيب دو لونيتي. معنى هذا المبدأ هو ضرورة تسجيل كل الموارد وكل النفقات في وثيقة واحدة تركيبية، أي ما يسمى بقانون مالية السنة. بمعنى أن تكون هذه الوثيقة التركيبية تشمل كل الموارد وتشمل كل النفقات بدون استثناء. لا يمكن أن نتصور موردا خارجا عن ما ينص عليه قانون المالية، ولا يمكن أيضا أن نتصور أن ننفق درهما واحدا خارج هذه الميزانية. إذن فمبدأ الوحدة معناه أنه علينا أن نسجل كل الموارد وكل النفقات في وثيقة تركيبية واحدة. لماذا؟ ما هي الفلسفة؟ ما هي الغاية من وراء ذلك؟ الفلسفة هي تسهيل القراءة، تسهيل المعرفة على البرلمانيين وعلى عموم المواطنين، وبالتالي تسهيل مراقبة البرلمان على الحكومة. فكلما كانت الوثيقة بسيطة في قراءتها، معروفة في مكوناتها، إلا وتسهل مراقبتها. ومن هنا جاء هذا المبدأ، مبدأ تضمين كل الموارد وكل النفقات في وثيقة تركيبية واحدة. أيضا هذا المبدأ، مبدأ الوحدة، يستجيب لمطلب عزيز على السلطات العامة، أو عزيز على المالية العامة الكلاسيكية، وهي مبدأ التوازن. لأن عندما تكون الوثيقة تركيبية فيها مجموع الموارد ومجموع النفقات، فهذا يمكن من تحقيق توازن الميزانية. وهنا قال غاستون جيز، وهو أحد الكلاسيكيين، قال أنه يجب على الميزانية أن تكون مصاغة، أي مكتوبة، بشكل يكفينا فيه إجراء عملية جمع وعملية طرح، لنعرف هل الميزانية في توازن، في عجز، أم في فائض. بمعنى أننا نجمع الموارد، مجموع الموارد زائد تساوي مبلغ الموارد، ونجمع النفقات، نفقات كذا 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 كذا. إذا نجمع الموارد، نجمع النفقات، ونقوم بطرح البعض من البعض الآخر، لنعرف هل الميزانية متوازنة أم غير متوازنة. أيضا من مبررات هذا المبدأ أيضا، وهو تلك المدة الضيقة التي تعطى للبرلمان بهدف مناقشة وتعديل والمصادقة على مشروع قانون المالية. كما قلت سابقا، هذه المدة هي بواقع 30 يوم لمجلس النواب و22 يوم لمجلس المستشارين. إذن فهذه المدة الضعيفة زمنيا تدفع وتجبر وتلزم بضرورة احترام مبدأ الوحدة، حتى تكون القراءة سهلة من طرف البرلمانيين، ومعرفتهم بالمكونات سهلة ومهمة جدا. إذن هذه بعض المبررات، ولكن هذا المبدأ بنفسه، هذا المبدأ أيضا يعرف بعض الاستثناءات، لأنه أهم استثناءات هو ما يسمى بمرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل، les segments services d'État gérés de façon autonome، والحسابات الخصوصية للخزينة. لأن قانون مالية السنة يتكون من 3 مكونات. هناك الميزانية العامة، ثم هناك ميزانية مرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل، ثم هناك ميزانية الحسابات للخصوصية. إذن هنا لسنا، نعم هي وحدة موجودة في نفس الوثيقة، ولكن المكونات هنا تعددت، وهذا يشكل استثناء لمبدأ الوحدة. سوف نتطرق لاحقا في حصة خاصة لهذا المفهوم، المرافق العامة، مرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل، السيجما، والحسابات الخصوصية للخزينة، les comptes spéciaux du trésor، في حصة موالية. نبقى الآن في إطار المبادئ. تحدثنا عن مبدأ السنوية،
ما هو فلسفته، مبرراته، انتقاداته واستثناءاته. تطرقنا إلى مبدأ الوحدة، ما هو مكوناته، مبرراته، والاستثناءات الواردة عليه. ننتقل إلى المبدأ الثالث، وهو مبدأ الشمول أو مبدأ العمومية. مبدأ الشمول أو مبدأ العمومية. معنى هذا المبدأ وبلغة بسيطة، معنى هذا المبدأ هو ضرورة التقديم الكلي والإجمالي، أن نقدم بشكل كلي وبشكل إجمالي جميع الموارد وجميع النفقات بشكل خام، أي كل الموارد نضعها وكل النفقات نضعها. لا يمكننا مثلا أن نخصص موردا معينا لنفقة معينة، وهذا هو ما يسمى مبدأ عدم التخصيص. كما لا يمكن لنا بتاتا أو لوزير أو لآمر بالصرف أن يعمل نوعا من المقاصة، لا كومبونساسيون، بين موارد وزارته ونفقات وزارته ليستخرج رصيدا إضافيا أو سلبيا، وبالتالي يطالب بأشياء أو يهدر المال العام. إذن فمعنى مبدأ الشمول هو أنه يجب علينا أن نسجل بشكل كامل وإجمالي مجموع الموارد ومجموع النفقات. والهدف من هذا المبدأ هو تقديم الميزانية بشكل شفاف، بشكل يضمن الشفافية، مع التزام الحكومة بالتدبير السليم لقانون المالية. إذن فهذا إدراج كل المبالغ سواء على مستوى الموارد أو على النفقات بشكل إجمالي دون تعويض، دون مقاصة، ودون تخصيص هو الأساس المنطقي لهذا المبدأ. هنا علينا أن نتحدث على قاعدتين اثنتين تشكل أساس هذا المبدأ، وهي قاعدة عدم المقاصة، لا نون كومبونساسيون، عدم المقاصة أو عدم التعويض. لا يمكن بتاتا كما قلت لوزير كآمر بالصرف أن يقوم بالمقاصة بين موارده ونفقاته، موارد وزارته ونفقات وزارته، لاستخراج رصيد إضافي وأن يطالب بصرفه كما شاء على هواه. هذه المسائل لا تعقل ولا يمكن أن تكون. إذن هنا الإدارات تلزم بإظهار كل الموارد التي تحصلها والنفقات التي تؤديها بمبالغ صافية، بمعنى مبالغ صافية، بمبالغ أصلية خام. لا يمكن أن نعمل تخصيص مورد لنفقة معينة. وهذا يحيلنا إلى القاعدة الثانية، قاعدة عدم التخصيص. وهذا يعني أن الموارد والنفقات بندان منفصلان، وبالتالي لا يمكننا أن نخصص موردا معينا لنفقة معينة. مثلا لا يمكننا أن نخصص الموارد والضرائب التي نجبيها من مثلا السجائر والمشروبات الروحية، الخمور، لا يمكن أن نخصص موارد تلك الضرائب لنفقات الصحة العمومية. الشيء المنطقي مقبول عقلانيا، ولكنه من ناحية التدبير الميزانوي يستحيل، بمعنى أنه علينا أن نحترم قاعدة عدم التخصيص، بمعنى أن كل الموارد تذهب لتغطية كل النفقات، ولا يمكن أن نخصص موردا معينا لنفقة معينة. إذن فهذه المسألة لا يمكننا بتاتا أن نؤمن بها، يجب إقصاؤها عن تفكيرنا. إذن فالقانون التنظيمي ينص صراحة على أن مجموع الموارد أو مجموع المداخيل يرصد لتدبير مجموع النفقات، وبالتالي لا مقاصة
ولا تخصيص. وهذا يترجم على مستوى قانون المحاسبة العمومية بقاعدة وحدة الصندوق، l'unité de caisse، بمعنى أن هناك صندوق واحد، فلوس كيدخلوا الصندوق ومن الصندوق تتم عملية النفقات. إذن فهذه القاعدة هي من القواعد الجوهرية، من القواعد الأساسية فيما يخص الميزان، فيما يخص ميزانية الدولة. ولكن هذا المبدأ أيضا طبيعة الحال ترد عليه بعض الاستثناءات، وهذه الاستثناءات تنص عليها المادة 34 من القانون التنظيمي للمالية، وهو ما يسمى بأموال المساعدة، les fonds de concours ou les fonds de participation. فهذه الأموال، أموال المساهمات أو المساعدات، تخصص لنفقة معينة استثناء وتجاوزا لمبدأ الشمول أو مبدأ العموم. معنى ذلك أنا كمحسن مثلا عندما أساهم بمبلغ مثلا 100 مليون درهم أعطيها للدولة، وأطلب من الدولة أن تقوم ببناء جامعة. إذا ما طبقنا المبدأ بحذافيره يمنع ذلك، ولكن علينا أن نستجيب لرغبة هذا الشخص المحسن، لأنه شرط علينا أن تلك 100 مليون درهم عليها أن تذهب لبناء جامعة. إذا هنا نحترم إرادته ونتجاوز في ذلك مبدأ الشمول والعموم. إذا فالأموال التي يقدمها أشخاص ذاتيون أو أشخاص معنويون لكي تساهم إلى جانب أموال الدولة لتحقيق نفقات معينة ومخصصة وذات مصلحة عامة، فعلينا أن نحترم إرادة هؤلاء المساهمين، وبالتالي أن نخصص أموال تلك المساهمات لتلك النفقات التي أرادها هؤلاء عبر إبراز إرادتهم بشكل واضح. أيضا أموال الوصايا وأموال الهبات كلها تدخل في هذا التوجه. إذا أيضا استثناء ثاني لمبدأ الشمول بالإضافة إلى أموال المساهمات وأموال المساعدات نجده أيضا فيما يخص مرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل وبشأن الحسابات الخصوصية للخزينة التي سوف نتطرق لها في حينها. إذن فهي استثناءات. لماذا؟ لأن موارد مرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل تخصص لماذا؟ تخصص لنفقاتها هي، كما أن موارد الحسابات الخصوصية للخزينة تخصص لنفقاتها هي، أي لفائدة الحسابات الخصوصية للخزينة وليس لفائدة الميزانية العامة. إذن هذه بعض الاستثناءات التي ترد على مبدأ الشمول. هناك أموال المساهمات أو المساعدات أو الوصايا أو الهبات، ثم هناك ميزانيات مرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل، ثم هناك ميزانية الحسابات الخصوصية للخزينة. وكما قلت سابقا فإن للسيجما والحسابات الخصوصية للخزينة سوف نخصص لها حصة خاصة بها. استثناء رابع لمبدأ الشمول أو مبدأ العموم، وهي تلك الرسوم التي تشابه الضريبة، ليست رسوم ضريبية ولكن نسميها رسوم مشابهة للضريبة، أو ما يسمى باللغة الفرنسية لا باغا فيسكاليتي. هذه الرسوم إذا ما طبقنا مبدأ الشمول عليها أن تدخل لخزينة الدولة وتذهب لمجموع النفقات العامة، ولكن الموارد التي تأتينا من الرسوم المشابهة للضريبة تذهب بالتخصيص، تذهب وتخصص لنفقات خاصة بطبيعتها، سواء كانت اقتصادية أو مهنية أو اجتماعية. إذن فتلك
تلك الضرائب مخصصة لنفقات معينة ومحددة، ولا يمكن بتاتا أن تذهب لإشباع أو تغطية النفقات العامة بشكل عام. إذا تحدثنا عن مبدأ السنوية، le principe de l'annualité. تحدثنا عن مبدأ الوحدة l'unité، وتحدثنا عن مبدأ الشمولية أو مبدأ العمومية le principe de généralité. إذا هذه بعض المبادئ أو المبادئ الثلاثة الأساسية، وسوف أتطرق في حصة مقبلة إلى مبادئ أخرى، ويتعلق الأمر بمبدأ التخصيص أو مبدأ الخصوصية le principe de spécialité كمبدأ مهم. ثم هناك مبدأ خامس وهو مبدأ التوازن، وإن لم يعد مطبقا بشكل كبير في جميع دول العالم الثالث، في جميع دول العالم لا المتقدم ولا الثالث، لأن لا أحد أصبح يهتم الآن بالتوازن الحسابي للميزانية، بل هناك توازنات أكبر وأعم وأشمل، توازنات الاجتماعية والاقتصادية، وخاصة مع ظرفية جائحة كورونا التي قلبت هذا المفهوم على رأسه. إذن سوف نتطرق إلى هذا المبدأ أيضا. ثم هناك مبدأ ثالث أورده القانون التنظيمي للمالية 130/13، وهو ما يسمى بقانون المصداقية أو الصدقية le principe de sincérité. إذن في الحصة المقبلة سأحاول أن أتطرق إلى هذه المبادئ الثلاثة المتبقية: مبدأ الخصوصية، مبدأ التوازن، ومبدأ الصدقية، حتى نكون قد أعطينا نظرة كاملة على مبادئ الميزانية هذه، وعلى أساس أن نحصص حصة أخرى لمرافق الدولة المسيرة بشكل مستقل والحسابات الخصوصية للخزينة، ثم حصة أخرى حول تنفيذ الميزانية، وحصة أخيرة حول مراقبة الميزانية. وهكذا أكون قد استطعت أن أعطي مجموعة من المحاضرات يعني التي تركز على ما هو أساسي، ولكن يجب أن أشير إلى أن المطبوع هو متوفر أيضا للمراجعة، وكل كتاب يهم المالية قانون مالية السنة فمرحبا. أنا لا أدعي العلم المطلق، ولكن كل كتاب أو مؤلف يستطيع أن يساهم في توضيح هذه المادة. إذن في الأخير إلى اللقاء ودمتم في صحة جيدة، وشكرا أعزائي وعزيزاتي الطلبة، وإلى اللقاء في الحصة المقبلة إن شاء الله.